مساء الخير للكل، شلونكم؟ طبعا هاي مو عبالكم انا كل يوم طالعه. هذا الفيديو تكمله الطلعة ذاك اليوم، قلت لكم ما يعني سويتهن سوا لان يصير الفيديو طويل فقسمته اجزاء. راح اسوي لكم جولة هنا بكوين للحقائب والاحذيه وان شاء الله تعجبكم. هذا المحل كوين بمول سكاي اللي هو بالديوانيه، يكون بالبداية على اليسار. وهاي الشريرة أول ما طبيت شفتها شائمت. أول شي عندنا هنا الأحذية الكعب، هاي سعرها 18 وبيها ألوان، هذا لون ذهبي، هيك ال design مالتها. وهذا فضي أو silver، ومنها أسود. وهذا زيتوني. ووردي فاتح، ما أريد أقول ورد وسخ لأن الشباب يظلون يقلدون، ما أدري ليش، ما يدرون إحنا البنات نسميه يعني ورد وسخ الورد الفاتح. وهذا سعره 15، وهماتين بألوان. هاي الأشكال اللي موجودة، سعرها 15. هنا عندنا جنط، هاي الجنطة القطعة على 5000، كلش حلوة ورخيصة، وبيها هماتين ألوان. هاي الأشكال موجودة. وذن الجنط الفوق يصير شفاف وبداخلها ألوان، هاي سعرها 20. هسه الموديل الدارجة هو هذا الشفاف. وذني السيت سعره 15، حذاء وجنطة. وهنا هماتين من عندهم ألوان مختلفة، ذني كلهن سعرهن على 15. وهاي الجنطة سعرها 7000، وإذا أخذت قطعتين يحسبها على 10000، وبيها ذن الألوان ذن الفوق، يعني قطعة 7 قطعتين 10. وذن الجنطة 200 على 5000. ذن الأحذية الرياضية على 18، ذني بيهن أشكال وألوان، 18000. وهاي الحذاء الدبابية ما أعرف شو اسمها، هاي ب25، منها نيلي زيتوني وبيجي وأسود. ذني هماتين موجودات هنا جنط كبار. هذا سعره 15، وهماتين بألوان أسود وماروني وبيجي وزيتوني. عندنا هنا هذا الشبشب سعره 8000. وذني أحذية فلات، ذني بالبداية 10000، وذني أم الكركوشة على 15000. لا تنسون الاشتراك وال like والجرس، فديتكم. مع السلامة.